Chers étudiants, salam alaikum, comme toujours Kouis Yassine. On continue notre préparation et cette fois-ci avec le circuit économique. Dars vraiment سهل ما خصوش يخليكم بتاتا انا اصلا خليته للاخر لان pour moi il n'a pas une vraie importance plus que les agrégats et le marché. Donc اهم حاجه عندي هو انكم تميتريزيو المارشي وتميتريزيو les agrégats. اما le circuit économique, je vous dis que c'est juste un jeu اللي خصك تولف عليه avec les exercices. Donc, la façon de tracer un circuit est tellement facile. De faire l'équilibre. L'équilibre, c'est, comme je viens de le dire, un jeu. Donc, sois confident, sois confiant. Mais avant de commencer le circuit, on joue le calcul, dialogue, etc. De préférence, un petit rappel à les agents économiques ou à les notions de base. Alors, premièrement, les agents économiques, le circuit, nous allons tracer un circuit ou les agrégats même. Les agrégats, les agents économiques, vous avez remarqué qu'il y a la consommation des ménages, consommation de l'administration, consommation des institutions privées sans but lucratif, l'investissement des sharikat, exportation, importation. Les opérations sont faites avec ou là, par des secteurs institutionnels. Des secteurs institutionnels. Donc, il a dit secteur institutionnel ou là, agent économique, c'est la même chose. Catégoriquement, enfin de manière simpliste pour un vocabulaire, soit un guilty secteur institutionnel ou la guilty agent économique, alors on parle de la même chose. Les principaux agents économiques et les principales opérations qu'ils font. Donc, les ménages, généralement, on a la consommation finale. Les ménages, je sais très bien qu'il y a deux types de ménages. Qu'il y a les ménages purement consommateurs ou qu'il y a les ménages producteurs. Le ménage qui est je le sais très bien. Maintenant, on va donner des notions simples. Il a les ménages consommants. Le rôle principal, la fonction principale des ménages, c'est la consommation. C'est généralement, ou bien sûr, tout ce que quand vous entendez consommation, quand j'achète un t-shirt, c'est une consommation. Quand j'achète des feutres pour ma propre consommation, lié à un bio, je ne sais pas ce que je fais, c'est une consommation. Quand j'achète un bureau, c'est une consommation. Bien sûr, la seule chose que les ménages font, et qui sera considéré comme un investissement ou un logement. Un logement, ما يعتبرش consommation. أما لا voiture, واخا تبقى عنده ميتان تعتبر consommation. حيت غيستعملها هو. الدار غيستعملها هو ولكن يقدر يبيعها بثمن غالي. علاش تسمى investissement. Zappons donc celui-là, donc ce sujet-là. Nous avons le deuxième secteur institutionnel et moi les sociétés non financières. Les sociétés non financières, ou le jargon les entreprises. Et donc, le rôle c'est la production. On va dire la production qui a des salaires. C'est la répartition. Mais la répartition primaire. Il y a des salaires, des intérêts, des dividendes, autofinancement, etc. Ensuite, nous avons les sociétés financières, les banques et les assurances. Le rôle c'est le refinancement, surtout pour les banques. Les assurances, c'est assurer si leurs adhérents. Mais pour les sociétés financières, les banques, automatiquement, c'est le refinancement, تمويل شركات وتمويل المستثمرين, etc. Les administrations publiques, le rôle c'est ce qu'on appelle la production non marchande, c'est-à-dire les services non marchands, l'électricité, la défense, la sécurité, éclairage, etc. Ou la répartition, une répartition secondaire, c'est-à-dire la répartition primaire, une autre répartition secondaire. La répartition secondaire, il y a des allocations, des transferts, des bourses d'études, des transferts ou là des répartitions secondaires. Et nous avons les institutions privées sans but lucratif. Généralement, elles consomment des services marchands, بالفلوس تيشريهم من تبرعات يجيهم من عند الناس او تيستافدوا من تبرعات ديال الدوله. دونك يمكن لي نقول تيستافدوا حتى من لي سيرفيس نون مارشون. هادو هما بصفه عامه لي برينسيبال سيكتورز انستيتيوشنيل اللي خاصك تكون عارفهم, وهذه سي اون باز اللي عندها علاقه بالسيزيام. ف دونك حشومه. Donc je dirais littéralement
c'est pas du tout normal انك ما تكونش عارف les agents économiques. Mais اللي نقدر نقول هو ان كاينين جوج الانواع ديال العمليات ما بين لي زاجون ايكونوميك كنسميهم لي فلو. دونك كاينين دي فلو عمليات، دي فلو مونيتير يعني ماليه، خلصت الضريبه خديت الصالير، عطيت دي بينيفيس خديت كريدي، فوايي مونيتير بيرمون مونيتير. وكاينين دي زوبيراسيون غيال ولا فيزيك، غيال ولا فيزيك. شريت طوموبيل، شريت طوموبيل جو سي انا عطيت الفلوس ولكن خديت ان بيان، فوايي شريت فوتر ça c'est physique. Vous voyez, tout ce qui est touchable, c'est un bien physique. Mais quand on parle du circuit économique, nous devons tracer au circuit, bien sûr, d'abord, comme ras, comme par exemple, qui peut tracer au circuit, ou ما تبقاش تغلط في السيركوي وما تبقاش تغلط في l'équilibre. Mais nous devons tracer au circuit, تنستعملو uniquement. اللير ديالك انا غادي نقول لك شنو غيقول لي السيد ما قلتهاش لنا في الاول، راه غير انت ودنيك بيان سور تيهيئ لك الله انني ما تنقولش معلومات. رانا متاكد كاينين با مال دافورماسيون في لي زاغريكاب واحد شويه تيسولوا عليهم حتى دابا تيسولني عليهم، تيقول لي الكونسوماسيون استاذ علاش فيها هذا، ما بيان ما تيسمعش لا فيديو اوتوماتيكمون ولا تيدوز تيبقى يدوز تيقول صافي هادشي عارفو تيبقى يدوز بيان سور تيفوت بزاف لي انفورماسيون. دونك رد البال الله ديالك في السيركوي ما تنبغيو نطراسيو اون نو سانتيريس كو فلو مونيتير. ما تيهمنيش شنو شريتي، الله يجعلك تشري تاع الحشيش ما تيهمنيش، المهم عندي شحال عطيتي ولمن عطيتي، هذا هو المهم، شحال عطيتي ولمن عطيتي. دونك تنتبع على لي فلو مونيتير باش نسهل لي لوبيراسيون. الي غنعطيكم جوج الانواع ديال لي سيركوي، او بمعنى اخر جوج الانواع ديال ليزيكزارسيس. كاينين واحد لي زيكزارسيس تنسميهم انا بيرسونيلمون دي زيكزارسيس ديريكت، enfin direct c'est au féminin donc des opérations directes. وكاينين دي زيكزارسيس اللي غنقدر نسميهم انديريكت. انا غنشرح شنو الفرق بين ديريكت وانديريكت، هادو هما جوج الانواع تقدر تلقى معاهم في الوطني. الا بغاو غيحطوا لك الانديريكت، بغاو يسهلوها معاك ويديروا معاك زوين كيما ليكزامان ديال 2018 بيان جو رودي ليكزامان 2018 غادي يقول لك اسيدي هكا هاد الحبه زوينه بارك عليك غير خدم هذا الله يجعل البركه. حنا غنخدموا لي دو باش نحاولوا ايفيتيو هاد لي بروبليم اللي يقدروا يكونوا في لو سيركوي. اون فا كومونسي افيك لي اوبيراسيون ديريكت. اول حاجه في لو سيركوي تنهتموا بلي فلو مونيتير، والله اني قد بلغت. دوزيام دي شوز تيهمني ريسورس امبلوا، ريسورس خصو يكون يساوي لي زامبلوا كيما شفنا في لي زاغريغ. الا ما كانش الريسورس يساوي لي زامبلوا سي كو انك تخربق، تتخربق. اما لا ديرنيير دي شوز اون فا فوار لي اوبيراسيون اللي هما ديريكت. شنو تنعني انا باوبيراسيون ديريكت؟ ريغاردي تتسمع في ليكزارسيس، دونك انت ودنيك انت لو سونس اناليتيك ديالك تتسمع لي زونتربريز باعوا واحد المونطون لي ميناج، تتقول يا هاد لوبيراسيون سهله، شي باع شي شرا، لي ميناج شراو عطاو الفلوس والشركات باعوا خداو الفلوس. فوايي هذا تنسمي انا اوبيراسيون ديريكت. لي زونتربريز باعوا لي ميناج هاد المونطون فلاني مثلا، وباعوا للدوله هاد المونطون فلاني. فوايي لوبيراسيون تيلمون ديريكت، هذا باع عرفت شكون باع وعرفت شكون شرا، صافي. هذا بور مو هذا هو اسهل اكزارسيس. الا غلطتي في هذا الاكزارسيس سير تكمش في داركم وغطي المنطقه وسير للبحر ولا تزوج كاع هني راسك بعد على ليكونومي. الا غلطتي في هذا الاكزارسيس غير فريمون بعد على ليكونومي راك ما تصلح لها ما تصلح لك. دونك الله يرضيك شنو هما لي زيكزارسيس اللي هما انديريكت؟ هو منين تيجي تيقول لك لي زونتربريز اون فوندو 100000 وتي يخليك انت مرون مع لمن باع الله. هنا شنو داروا هنا قال لك لي زونتربريز اون فوندو هاد المونطون لمن الميناج انت عارف شكون شرا. كاينين دوطخ زيكزارسيس تيقول لك لي زونتربريز اون فوندو صافي اون فوندو 100000 سير قلب شكون شراها. بيان سور تيكونوا لي زانفورماسيون لتحت، راه ما تيقولش لك راه باع لهذا وباع لهذا وباع لهذا، ما تيفرقهمش لك، تيعطوك لو مونطون مجموع باعوا 100000. سير قلب انت في الدوكيومون شوف لي زانفورماسيون لمن باعوا كيفاش باعوا. جيسبر كو الميساج وصل. حنا غنشوفوا اسهل واجمل اكزرسيس البطاطس ديال البطاطس وغنرسموا حتى السيركوي ديالو، chose que je n'ai pas faite في لا chaîne ديالي في الاول vu que nous n'avions pas le temps et bien sûr ultérieurement يكون خير ان شاء الله. دونك فوالا نبداو اسيدي نقراو الدوكيومون بشويه لينا. ديما نقرا لي زانفورماسيون بلا ما نزرب، ما عندناش نزربو في الوطني. الا تحط بحال هاد ليكزارسيس سي كو نقيطه ولا جوج en poche. Il ne faut pas vraiment la rater ni la louper. Alors, l'économie du Maroc a réalisé ou réalise les opérations suivantes. Les entreprises, sociétés non financières, les entreprises ont vendu تباع الفلوس. نساش حاجه شنو باعت، نساش شنو باعت، ما تيهمك شنو باع، الله يجعلو يبيعوا تا الكاشير، انت ما سوقكش تباع الفلوس. منين تسمع لي زونتربريز باعوا يعني دخل الفلوس، دير راسك انت هو الشركه دخلتي الفلوس،
هذا هو المهم عندك. Les entreprises ont vendu 3640 les ménages. لمن les ménages. les ménages عطاو الفلوس والشركه عطات السلعه. صافي مزيان. وباعوا 1130 للشركه للدوله les administrations publiques. Très bien, l'opération واضحه. Les entreprises exportaو يعني باعوا لبرا 400 avec le reste du monde وشراو من عند le reste du monde 400. دونك هنا خداو الفلوس وهنا عطاو الفلوس. ياك لوجيك؟ زيد. Les entreprises ont versé des salaires. لمن؟ au ménage. ما كاينش طريقه اخرى. au ménage بان مونطون ديال 3240 وفي نفس الوقت الشركات ont payé في نفس l'opération des impôts aux administrations publiques. Les impôts شحال؟ Laissez-moi voir le montant. Excusez-moi. Voilà le montant اللي خلصوه هو 1560. Donc et ont payé 1560 impôts للدولة. Les ménages ont versé 1800 impôts. Les ménages عطاو 1800 impôts. و épargnant. شنو معنى épargnant؟ يعني جبد واحد المونطون من جيبو وقال هذا ما نخليش عندي في الدار، غنمشي نحطو في لابونك، داوه لابونك، دونك خرجوا الفلوس ما دخلوش. ملي تسمع ايبارني قول انا شديت فلوسي ديتهم لابونك، دونك عطيت فلوسي. ايبارنيو ان مونطون ديال 100. ils ont اللي هما لي ميناج ils ont reçu 800 de traitement و 1500 de transfert. لي تريتمون يعني مع الدوله الصالير ديال الدوله و لي 1500 de transfert يعني مساعدات ماليه مثلا لا بورس ديتود ايتترا. Les crédits ont été de 30 للشركات. الشركات تسلفوا 30. شكون عطاهم 30؟ الابناك. والدوله تسلفات 70. ها راه سيدي نبداو لو دوكيومون ديالنا وشويه علينا مازال بانين شي. الوغ كوم فو لو فوايي شحال من اجون شفنا هنا؟ شفنا الشركات، شفنا لي ميناج، شفنا الدوله، شفنا الابناك لي كريدي وشفنا حتى لو ريست دو مون. دونك عندنا 5 لي اجون. سي لا ريزون بور لاكيل فو دوفي فير 5 لي كونط شيماتيك. سير ليكزامان 2018 وغتلقاو راسمين لك لي كونط شيماتيك وها انا وهانت. سوا غيعطيوك غير 2 اجون ايكونوميك، هما باغيين ليكيليبر ديال 2 اجون ايكونوميك من حقو، ما بغاكش ديرهم بخمسه، ما بغاش يعذبك، قال لك دير لي غير جوج الاولين، انت نسى الاخرين بحال ما كاينينش. خدم لي زوبيراسيون وكانك دير حتى 3 اخرين، ولكن خدم على جوج، انت ديرو في الوساخ وحط لهم لي مونطون ديال هاد الجوج ويقدروا يعطوك تخرجهم بخمسه. ويقول لك رسمت السيركوي ايكونوميك، حنا غنخرجوهم بخمسه ما خاسرين والو، ما عندنا ما يدار والحمد لله الانترنت موجود. ها ستيلو وبيننا وبينكم الحق، توكلوا على الله. بسم الله. لي زونتربريز باعوا 3640 لي ميناج، باعوا 3640 لي ميناج، يعني الشركات غيدخلوا الفلوس نسى السلع بوغ لا انيام فوا، نسى السلع. انا متاكد شفتين باقي كيدخل دماغه ولا استاذ رطاطا بطاطا ونسى السلعه. شوف انت غير الفلوس لمن دخلات وعند من خرجات. لي زونتربريز باعوا 3640 ديال السلع، دونك غيدخلوا 3640. نكتبوا لي زاجون ايكونومي، هنا غنحطوا لي زونتربريز، هنا نحطوا لي ميناج، هنا نحطوا لي زادمينستراسيون، هنا نحطوا لي سوسيتي فينانسيير، وهنا نحطوا لادمينستراسيون لو ريست دو موند، اكسكوزيمون لو ريست دو موند. هما خمسه لي زاجون ايكونوميك. ها المصاريف لي زومبلوا، ها المداخيل، ها المصاريف، ها المداخيل، انسي دو سويت. الشركات باعوا 3640 او ميناج، دونك الشركات غيدخلوا 3640، دونك غتدخلهم 3640 درهم. لمن ضروري خاص لا كونتر بارتي، لمن باعوها لي ميناج دخلوا ولا خرجوا فلوس، دونك خرجوا 3640. لاحظتي ليكيليبر مرسوم، وما يمكنش ما يترسمش ليكيليبر، ها مرسوم شال لو ميم، خصو ضروري يخرج ليكيليبر. زيد. وباعوا 1130 للدوله، باعوا 1130 للدوله. شكون اللي خرج الفلوس؟ الدوله. شحال خرجت الدوله؟ خرجت 1130. شكون اللي خدا هاد الفلوس؟ خداوها الشركات 1130. من حقهم المال. الشركات اكسبورطاو 400، يعني عطاو السلعه لبرا لاوروبا. شحال غيدخلوا؟ 400، دونك الشركات غيدخلوا 400 ريسورس. وشحال امبورطاو؟ شراو 400، دونك غيخرجوا 400. دونك هاهما باعوا 400 لمن؟ لبرا، دونك برا خصو يخرج 400. دونك هادو بالنسبه لي زيكسبورطاسيون. وفي نفس الوقت الشركات شراو من برا 400 لي زامبورطاسيون، دونك هادو امبورطاسيون. نديرها هنا سيبلي امبورطاسيون. دونك شكون غيدخل الفلوس؟ برا غيدخلوا 400 درهم.
ها هو ليكيليبر ترسم عند برا. فوالا 400 سالينا مع لو ريست دو موند. سهل دغيا تسالي معايا. On continue les opérations ديالنا. Les entreprises ont versé des salaires aux ménages. Les entreprises عطاو des salaires aux ménages. شحال لي سالير؟ 3240. دونك الشركات فين هما؟ عطاو دي سالير. شحال عطاو؟ عطاو 3240. شكون اللي خدا هاد لي سالير؟ لي ménages 3240. Vous voyez? Jusqu'à maintenant, je pense que c'est très simple. Et on payait 1560 impôts. الشركات اللي خلصوا 1560. دونك الشركه غتخرج 1560. شكون اللي غيدخلها؟ الدوله. دونك الدوله غتدخل 1560. زيد لي ميناج فيرساو 1800 امبو. دونك لي ميناج غيعطيو 1800. فين هما لي ميناج؟ ها هما لي ميناج غيعطيو 1800. شكون غيدخل هاد 1800 ديال لي زامبو؟ الدوله دخلات 1800. زيد on n'a pas encore terminé. Et on épargné 100. شكون اللي épargné 100؟ لي ميناج. Ça veut dire شدو 100 درهم. لي ميناج شدو 100 درهم. ها هي 100 درهم. لمن داوها لا بنك. دونك لا بنك كانت جالسه مربعه يدات دخلتها 100 درهم. دونك فوالا لا بنك غتدخل 100 درهم وخرجت 100 درهم منهم. Ils ont reçu 800 de traitements اللي هما لي ميناج. لي ميناج كانوا جالسين وصلوهم دي تريتمون دي سالير ديال الدوله. دونك ها هما لي ميناج دخلوا 800. شكون خرج 800؟ خرجت الدوله. 800 de traitement. Et finalement, si je ne me trompe pas, 1500 de transferts. Les ménages كانوا جالسين وصلوهم دي ترانسفير 1500 درهم. شكون اللي خرجت 1500 درهم؟ الدوله خرجت 1500 درهم ديال لي ترانسفير. لي اوبيراسيون الاخرى بان الشركات خداو 30 درهم كريدي. كيفاش خداو؟ شغل تسلفوا. اذا غادي ياخذوا غيدخلوا الفلوس. دونك هما دخلوا 30 درهم. شكون خرج 30 درهم؟ خرجتها لا بنك 30 درهم. اي انسويت الدوله خدات 70 درهم ديال الكريدي. دونك الدوله دخلت 70 درهم الكريدي. ها هو 70 درهم. وشكون عطاها 70 درهم؟ لا بنك. ساليت مي اوبيراسيون اي نبينا عليه الصلاه والسلام. كيس كو جو في فير؟ غنحط لي زيكيليبر. فوالا نحسب ونشوف. Je prendrai ma calculatrice si vous le permettez. هنا صافي القضيه محسومه. ها هي هنا 100 وهنا 100. نجمعوا هادشي. عندي 3640 زائد 1130 زائد 400 زائد 30 خرجت لي 5200. والله حنا مغامرين معاكم دابا. On sait jamais qu'est-ce qui peut ça. Donc 3240 زائد 1560 زائد 400 5200. الحمد لله. دونك ما غلطناش. نشوفوا هادشي 3640 زائد 1800 زائد 100. شوف دين غيجيو يقول لي يا استاذ راك غلطتي في هذا. غادي نقول لي لا ما غلطش. غادي يعاود يحسب يقول لي لا سمح لي يا استاذ جي با بيان كالكولي. 3240 زائد 800 زائد 1500 5540. نشوفوا اسيدي لي زادمينستراسيون 1130 زائد 800 زائد 1500 3430. N'oubliez pas بان هذا l'exercice c'est un exercice avec des opérations directes. يعني الشوكولا du chocolat. La crème de la crème des skis très facile. 1560 زائد 1800 زائد 70. وذكر ان الذكرى تنفع المؤمنين 3430. Et comme vous le voyez, mea culpa, c'est très simple. Voilà, on a fait l'exercice d'Yanna. Qu'est-ce qu'il nous reste à faire maintenant? C'est tracer le circuit. Alors pour tracer le circuit, غادي نوريكم ما كايناش شي طريقه زعما ماجيك سحريه باش تراسي ان سيركوي. تراسيه سيدي كيما بغيتي، غير حاول تحترم هادشي اللي غادي نقول دابا. حط لي زاجون ايكونوميك كيما بغيتي، حط لي ميناج ليه، حط هذا، غير لو زعما الا بغيتي تقدر تحطهم بهاد الطريقه هادي سو فورم دو لوزونج يعني مقابلين. مثلا تحط هنا نقولوا الشركات لي زونتربريز، هاي ماشي ودير لهم واحد الكادر الا بغيتي زعما الا كنتي زويون وتزيد ترسم، ودير هنايا تحت منهم مثلا لي زادمينستراسيون مثلا الا بغيتي، الا زعما عجبك الحال. هنا دير لي ميناج وهنا سيدي دير لي دونك شكون بقاو لي سوسيتي فينانسيير ولو ريست دو موند ماشي مشكل. حطوها سيدي فيما بغيتي، حطوا لو ريست دو موند هنا ريست دو موند. الا كانوا 4 دير بحال هكا، كان 5 حطوا في جهه كونت. الوغ نبداو لوبيراسيون عاوتاني ازيرو. La vidéo risque de prendre 23 minutes بحال هكاك، ما علينا سي با غراف. قال لك لي زونتربريز باعوا لي ميناج 3640. تباع الفلوس. الوغ 3640 شكون دخل 3640؟ الشركات. تري بيان، دونك الشركات غيدخلوا
3640 ديال الكونسوماسيون. غتقول لي استاذ فين هي شنو خداو لي ميناج؟ غادي نقول لك ما سوقيش شنو خداو الميناج، شنو خداو الشركه، فلوس. لي ميناج خداو السلعه. غتقول لي ندير لها واحد الفلاش بحال هكا ياك؟ لا، ما دير لها فلاش هكا، راهم يحزنوا، خليها ما ديرهاش انت كاع كاريمون بناقص منها. تيطلبوها منك عاد قول لهم راه لي ميناج خداو مارشانديز صافي، ولكن ما طلبوهاش منك، هما باغيين لي فلو مونيتير. في الوطني تيبغيو غير لي فلو مونيتير فقط. تري بيان. و 1130 للدوله، دونك باعوا 1130 للدوله، دونك الدوله غتخرج فلوس. فين هي الدوله؟ دونك الدوله غتخرج فلوس. شحال تخرج؟ 1130. وي فلوس في الخير فلوس. الشركات اكسبورطاو 400، دونك دخلوا 400 درهم هيا، وفي نفس الوقت امبورطاو 400، دونك خرجوا 400. دونك صافي هذه محسومه الامر. Les entreprises ont versé des salaires aux ménages. Les entreprises versent des salaires les ménages. Donc les salaires جاو من هنا لهنا. شحال لي سالير؟ لو مونطون ديال 3240. 3240. فوي 3240. وفي نفس الوقت خلصوا الشركات، خلصوا 1560 امبو. خلصوا 1560 امبو. دونك الشركه غتخلص 1560. ها هي 1560 امبو للدوله. شوفوا لو سين ولا لو سونس دو لا فليش. لي ميناج فيرساو 1800 دامبو. لي ميناج عطاو 1800 دامبو. دونك ها هي لي ميناج 1800 امبو للدوله. وخلاو شيطوا 100 درهم. 100 درهم شيطوها. هاد 100 درهم نقدر نطلعها من هنا ولا نهبطها من هنا. فوالا ها هي 100 درهم حطوها في لابونك. هاي مشات من لي ميناج للابونك. حاول ما تلاقيهمش، غير حاول ما يتلاقاوش لك لي فلو. De préférence, mais c'est pas grave. Pour moi, c'est pas un problème. Ils ont reçu, les ménages ont reçu 800 de traitements. كانوا جالسين وصلتهم 800 de traitements. Donc 800 من عند الدولة. ووصلتهم عاوتاني 1500 ديال لي تريتمون ديال لي ترانسفير. ها هي 1500 ديال لي ترانسفير. Vous voyez les entreprises خداو 30 كريدي. دونك ها هي 30 كريدي من البنكات للشركات، وخدا الدولة خدات 70 كريدي من الأبناك للدولة. Et comme vous le voyez, c'est un circuit qui est très facile. J'espère que l'image est claire, j'espère que les chiffres sont clairs. Je vous dis la vidéo prochaine, Inch'Allah.